القضية نتاع مدام دليلي هذا، قداه من قطعه ارض عطيتوها لها؟ عطيتوها وحده. انا دوك نعلمك باللي عطيتوها اكثر من وحده، خاطر انا الدليل راهو عندي هنا. شوف، اولتها مدام دليله وحده، مدام دليله اثنين، قال لي facture هذه يا محمد، اعطيني الصبريه. ثالثتها مدام دليله، ومدام دليله اربعة. وقال لكم رب العالمين، يعني انتم الناس راهي تسكن في القيران وعاطين اربع اراضي، يعني عاجبكم هذا الحال؟ اربع اراضي المدام دليله هذه نتاعك. خليني نهضر عاقل، خليني نهضر. كيفاش هذا؟ تروح تسربي انت الاراضي الجهة الظهراويه كل روح تربيتها رزق بيك.